يسمي فارس حميدي فارس ثورة مراد كاروف يونس سلغمان مثلا تربحت la JSK هذا ديك تموغلي في تزوار مراد كاروف مرحبا يسك تريد في المواجهة ربي تسنات ذا شنو يعني اي درا ساكي توفى مثل تربح سهل زاد مدن وهران تربح 5 ساكيه مشيت ولا تيمي سوماتا. شوف زين ماشي المولودية سهلين نكوني نسد ذاك باش نربح parce que c'est le moment ou jamais، parce que نادي les joueurs بلي comme quoi الا كان ربح باش نقيم toujours peloton de tête، parce que نوالا المولودية d'Alger اللي ربحان الا كان نقيم زاد سنسن. Mais شوف ساكي نربح الماتش كي les joueurs خدم المجهود نسن et on a bien géré le match jusqu'au bout. Je crois que c'est une victoire méritée. Les joueurs, ils sont à féliciter. Les joueurs, les joueurs sont à féliciter. ومازال استاذ ان شاء الله. Parce que يا درا تيمري ساكي تساوند نفس وعار الموديا وعار ساكي ماشي توج ميسا حقاني تبان الموديا على حساب كتين. شاكين première mi-temps ولا المولودية نقص شوية في la première mi-temps، عندنا profité نكون sur les occasions là، on a eu beaucoup d'occasions، ما كاين يوز. On a profité au maximum. Deuxième mi-temps, on a bien géré la rencontre. On a vu que Mouloudia d'Oran a un petit peu baissé le rythme en deuxième mi-temps. Bon, on a profité pour bien gérer le match. Je suis à féliciter les joueurs, c'est l'essentiel. صح يعني في دقيقة كان باش يهضر عند يصور ذاك عزيز سورة تحجيمي منون تربح تقرا تروح مع la Gambie باش يتوالى ما يهضر يعني تربح جدي وكان تروح على la Gambie. شفت avec le résultat كي نخدم مساكين راح la Gambie avec un bon moral et on va essayer de ramener un bon résultat chez moi parce qu'on va entamer le match retour avec les ان شاء الله avec un bon moral ان شاء الله. يعطيك الصحة مراد كاروف هذا سلغماي تربح المولودية ما كثير سلغماي تربح la JS Kabylie قال حنا ساكن ما كيدنا سي نهار عزيز تربح المولودية وهران في بوراهم مازالت يعني مازالوا تسيونيرا يميورارن ميورارن ثلاثة تربويا. شكون هذيك اسمها؟ عزيزي اذا نشوفوا مجاهد كان مجاهد مرحبا بك مجاهد. اليوم انهزمتوا بهدف مقابل صفر، يعني كلاعب فريق مولودية وهران تقدر تقول عن انهزام اليوم؟ وحنا النتيجة ما كناش قراو فيها هذه، كما قال لكم جاو معاودنا la victoire تاعهم باش يجيبوها هنا في دارنا، حنا ما كناش قراو في النتيجة وهذه بوله وغتكون كيما هكا النتيجة اليوم وتعرف. المقابلة كيفاش كانت بصفة عامة مع شبيبة القبائل؟ يعني المولوديه ما بينتش الوجه نتاعها اليوم. نقصي شوية ما حضر بالك ما حضرناش كاع في وحده physiquement، بالك ما كناش غاية. شبيبة القبائل كانت خير منا في المستطيل الاخضر وكانت مليحة وبغات تفوز، ربحت اليوم وهذه. شكرا مجاهد، هي وكيل الراي مجاهد عزيز مس البيض صوروري. صحيت جعفر، يعطيك الصحة. وكي هذا المجاهد تربعت المولدية الوهراني دي مسين غاف الخسارة تربعت سنزة تربعت la JSK كونر نسن كونر نحمد.